لا تنسوا ال like وال share وال subscribe وتفعلوا زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. على بركة الله نبدأ في وصفتنا النهار اليوم اللي هي شطيطحة اللحم بقري. أنا نستخدم باش نقلي البرمة تاعي نصف ملعقة نتاع عفوا ملعقة نتاع سمن وشوية تاع زيت. على بركة الله نحطو شوية سمن، اللي ما يحبش السمن او ما يديرش، بصح انا حاجة كيما شطيطحة وهاد الحاجة تاع كيما نقولوا المرقة القليلة ندير لهم ديما بالسمن، نص سمن ونص زيت، ما نكترش الزيت خاطرش انا درنا شوية سمن هكا. وانا في الحقيقة ما نطيبش هنا في الكوزينة على جال حاجة الكيكوطه وكذا، عندي هاد ال plaque chauffante، بصح انا نطيب برا على في البالكو، عندي بلاصة درتها في البالكو للكوكوطه وللطاجين، نحب ندير مطلوع ولا حاجة نحط هاد الحوايج نديرهم برا، نفضل اني نديرهم برا. ها هي ليك البلاصة وين نطيب، كما راكم شوفوا درتها باش ما نديرش ليدام في الكوزينة، هكا نحيت ال problème هذاك تاع ليدام. هكا بلاصة صغيرة درتها نطيب فيها. نشعلو النار ونبداو نخلو هذاك الزيت يحمى ويذوب شوية هذاك السمن. نحركو شوية باش يذوب. راح نضيف له الكمية تاعنا تاع اللحم، الكمية اللي كانت، donc انا عندي هذه الكمية راح نحطها ونخليه يتقلى شوية. وشن هي، انا ما نحبش ندير البصله هي الاولى، نحب نقلي اللحم وحده هو الاول، نحبه يطلق شوية هذاك اليدام باش يعطي هذيك البنه في المرقه، يتكرمل ولا كيفاش نقولوا، يعطي هذاك اللون. ودركا راح نروح نقطعوا البصل تاعنا. هاني كما راكم تشوفوا قطعته دواور دواور، على باش نقطعوا بواحد العفسة جبتها من عند ماما، عجبتني قلت لها والله غير نديها، جبتها فرصة الحق الحق. هيا كما راكم تشوفوا ما على باليش بالك كانت عندها مقبل ولا، المهم انا قلت لها عملية وعجبتني، خدمت بها تما في دارنا وقلت والله غير نديها معايا. شغل انا من داك ندير حبه بصل وكذا، عندي الروبو كي تكون اكثر من حبه بصل ما نستخدمهاش صراحة، هذه كي ندير زعما مقدار صغير. وهاد المقادير كل راهي نقولوا مقدار عائلة صغيرة ماشي مقدار عائلة كبيرة، واللي تحب تكتر راهي تكتر، دير زوج بصل وتكتر الكمية بركو. شوفوا كيفاش تقطع ما شاء الله، حتى الثوم نقطعها به، هاي قطعتهولي ونقطع لك زعما الحجم اللي بغيتيه. انا هنا بغيته يكون رقيق شوية، هاني درتو قد ما تزيدي تتلضي عليها ترحي لك. دوك نكمل نقطع كاع هادو ونولي لكم. هنا راني كملت قطعتهم بهذيك الآلة، وراح نروح نضيفهم في البرمة تاعي كما راكم تشوفوا معايا. هنا لحت باش نلوح البصل، هاني لحته هكا، وراح نبدا نخلط بالمغرف حتى يتكرمل معايا شوية هذاك البصل. انا ما نحبش نلوح direct les épices، نحب نكرملو شوية هكا وحده، ومن بعد باش نلوح les épices ونلوح الملح. هكا على نار متوسطه. هنا راني وين حاطه les épices تاوعي كما راكم تشوفوا هنا، ونشارك معكم هذه انا جبتها عجبتني روعه، نحط فيها les épices هذوك اللي جو زايدين وما يشدليش لي تاع والبلاصه هكا، نحب نحطها انا، نحب نحطها في بلاصة اخرى نخبيها. من تاني درت الاسماوات باش نشفى، والله ما نشفى، انا درت هكذاك باش نشفى عليهم. دركا نضيفوا شوية فلفل اسود، ما نكتروش غير شوية. ونزيدو نزيد لها القزبر، شوية قزبر. انا نحب ندير القزبر، اللي حاب ديرو يديرو، ولا ما حابش هذا اختيارك. راهي تتقلى، بدات تتقلى معنا. نزيد لها شوية زنجبيل، وهنا نبدا نحرك شوية باش يدخل هذوك les épices يدخلوا في اللحم. انا كنت نخدم وكنت شاده ال portable، على بها راهي يتحرك la photo ماهيش ثابتة. مع كان ضيق الوقت هذاك هو باش يجي راجلي باش يفطر، قلت لازمني ن profiter ندير la vidéo ونزرب شوية. هنا هذا جامبو شريته من وهران، عجبني. هنا ما على باش انا ما شفتوش هنايا في بجاية، انني في اقبو ما شفتوش من قبل، mais كي عجبني جبته. هو تاع السمن، انا ما نطيبش بالجامبو عمري لا شريته، mais هذا عجبني شغل الذوق تاع السمن، جاب لي ربي يديروه في الطعام. هنا راح ندير نصف فقط لان الكمية كما قلت لكم هاي غير صغيرة، والملح درت قليل لانها المرقه تاعها تجي ناشفة، لو كانت تكثري الملح راح تجيك مالحة، راح ديري ملعقة صغيرة فقط. انا الملح تاعي مسوسه، l'essentiel اللي الملح تاعها مالحة تعرفوا واش دير، شحال دير مقدار، المهم ما تكثرش الملح. وانا ديما تتحشى لي فيها نكثر الملح، ندير نصبه تاعها نصبه البرمة، هاد الخطرة لا. هنا ندوب شوية هذاك، نحل هذاك السمن، ماشي السمن، الجامبو تاع السمن، الحق يعطي واحد ال goût ما شاء الله ما شاء الله. يعني حسيت باللي كاين اختلاف كي درتو. هنا راني نشوف باللي الاخر تاعي البصل تاعي تكرمل، راح نضيف الماء ونحاول اني ما نفرغش الماء على اللحم، ندير بالجوان باش ما نحش هذيك les épices والبنه من اللحم. هكا راح نخلط ونشوف، لاني انا ما نكثرش الماء، حندير كمية قليله من الماء فقط. هكا راهو ناقص، دوك نزيد له شوية تاع الماء، نحرك هذاك البصل ونخلطه مع بعضه، ونزيدو شوية تاع الماء. وهذه المرقه راهي تجي غير juste بصل وتقلي مع اللحم وتزيدي الحمص. الحمص كما تشوفوا انا نشريه نفخه ونطيبه ونعمره في هذا القراعي، يجيني رائع. غير نخبط هكا نفرغها منه ساهل ماهل، ما يلصق في بعضه لا sachet لا والو، ها يفرغ لي عادي. وراح ندير كمية قليله من الحمص، مش راح ندير بزاف لانه غير انا اللي نحبه presque بزاف، هما راح يخليوه لي هكذاك، على بها ما نكثرش. ما على باليش كيما حنا هاد الاكلة نقولها شطيطحه اللحم، وكاين اللي يقولها كباب، يعني تقدري تسميها كيما تحبي. انا كباب اللي نديرو بال viande hachée les boules، هذاك اللي نسميه كباب، mais هذا انا نقولو شطيطحه اللحم. هكا نقفل على كوكوط تاعي، هذا واش كاين فيها، ونرجع الصفاره ونستناها طيب. نروح نقطع البطاطا. هنا درت زوج حبات ومن بعد راني عاود زدت حبه اخرى لانه حسيته قليل، وفعلا حمينا الزيت وراح نحط البطاطا تاعي تقلى. واش نهي انا البطاطا نحبهاش تكون بيضاء، نحبها تكون حمراء شوية زيادة، وكل واحد كيفاش، كاين اللي يحبها juste طيب خلاص يقلعها، وكاين اللي يحبها يزيد شوية. انا هكا راني زدتها شوية تحمرت وراح نحيها. راح نروح ندير سلطة خفيف ظريف، خاطرش كيما قلت لكم الوقت ما كفانيش، وراجلي كان عيط لي وقال لي راني جاي، كنت نزرب. هنا راح ندير نص خياره وحبه طماطم مع la salade. هنا راه طابت لي وقلبتها في هاد الطاجين واحد اخر. انا ما نحبش نخلي الماكلة في الكيكوطه كي طيب. هنا زدت لها شوية حشيش راني ميبساتو، شوفي كيفاش راني ميبساتو خضر، يبقى خضر كيما راه. ومن بعد راني حندير معاكم فيديو ونوريكم طريقه باش تيبسيه. ونحط les frites تاوعي، راح نحرك شوية هذوك les frites باش يشربوا شوية الماء، ونعاود شعلت عليها الحقيقة باش تزيد مع les frites هذوك تحمى وتشرب هذاك الماء وتجيني سوا سوا. تجيني غير هكا juste sauce تاعها تاع الزيت. هكا راهي دخلت كاع البطاطا في هذيك la sauce. راح نغلق عليها 2 ثواني ونطفي باش تتيدم هذيك البطاطا وتعطي البنه تاع المرقه. ونزيد شوية حشيش هكا من الفوق. كي عاد خاطر يابس ما بغيتش نكثر منه، كون جا خضر راح ندير كمية كبيرة، نموت على الحشيش كي يعود خضر نكثر منه. كي عاد هكا يابس juste décor برك. هكا رانا كملنا وراح ننتقلوا نحط معكم الطابله وتشوفوا الطبق في النهاية. هنا هكا راني حطيت في الطابله، وجدت الطابله، وهنايا la salade تاعي زدت لها الجبن الطبيعي نحبوه في la salade، وقليت شوية فلفل. وهذه هي الوصفة تاع نهار اليوم. وهذا خبز كنت درته البارح وهو يبقى لي الغدوه من هذاك، يبقى ما شاء الله. وبكاس فرينه وزوج كاس سميد وزوج فرينه فقط، ويدير لي كمية ال double تاع هذه الكمية. تعشينا به، واليوم بقى الفطور. راح ان شاء الله ندير معكم فيديو ونشرح الطريقة بالتفصيل. والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله. لا تنسوا دعمكم للقناة بلايكاتكم اللي شابه كيفكم.